عينك عينك تصل قلبي. انا صدق غير راح اعوف قعدات الليل مو مكسراتها. شو اللي جايز من روحي يعني؟ وهي وينها؟ الله وكيلك من ذيك الليلة لليوم ما طالعين. خايب شيعي صدق تروح الليلة تشوفها بلشت حفلة عرس بغير سدف، طهور، كل شيء كان ولك مو طقنا الجوع. عندنا الجوع ليرة، شامو رحت لها وشحتتني؟ انا اخوك. طبعا، شو تقول؟ تقول خل بعد حميد لا يراويني وجهه. ليش؟ تقول من رافقني لليوم والمشاكل مسربه وراي. خايب اسمع، تقول عليك فقر. ها انا فقر؟ اي. كاموش انت الفقرتنا. من جبتك الدقلي الدنيا سودت بوشي. شنو قصدك ولك؟ كافي سكتوا وفضحتونا. سعدون سعدون. عمي قبل لا تجي اجى شرطي اول ضماد وسأل عليك. ما اقول لك، ما اقول لك ايش راحت؟ يقول عريف شلتاغ يريدك. زين انا اترخص. ابويا شو القضية؟ بالعجل تبريتهم؟ لا احنا نروح، مو هذا عريف شلتاغ كلش يحترمنا اذا شافنا. روح له روح له واجب عيب، روح له روح له. اقول لك ما قال لك ايش بي عريف شلتاغ؟ شنو يعني؟ يجوز مريض؟ ما ادري، قال لزوم يجيني ولا يتاخر. خوش هي شنو؟ بس سعدون بالسلف. يلا اروح له امري لله. تركت بحسبياتي وترى يلدمع ويورش. عنده عريف شلتاغ مودي على المضمد يروح له. واحنا شلنا غرض؟ خايب شلون شلنا غرض؟ جا احنا جايتنا من الولاية وقعدتنا هنا عليش غير نسمع شي يصير ما يصير ونروح نخبر العيب بيه. اقول لك صدق دتركنا من هاي السالفة وقل لي انا سالفة عليوي ما لايقت لي. احنا نتعب ونشقى ومخطرين والعيب يتشيرم بكيفه وتعبه هم يا سعيد. صحيح بس مو هيك يا العيب. شلش الوادم تحبه وتطعمه وتحاميله، ايش معنى عليوي؟ جنك ما عرفت معنى كلام العيب يا سعيد. لا عرفت، شلون ما عرفت؟ بويا شني عليه ويانا بنفس الطريق، هو على المبلط وهنا على الترابه. انا اقول لك صحيح عليوي من نال شنقال، لكن هو الوحيد اللي بالسلف الواقف سكينة خاصرة الكشخيل، من حيث هو الوحيد اللي بالسلف اللي عنده قاع ويطخ راس براس ويا الشيخ عجاج. بويا منهم وبيهم هو. لا اخويا، من حيث عيد وكشخيل دوم يتعرضوا له وما قدروا له، وعليوي يا سعيد نشمي وصاحب نخوه وما يرضى بالعيبه. والغبط ما احنا شنو ابويا؟ خويا ايش مالك انت ما تقول ايش مالك؟ عقل العيب كبير والزوم عنده شيء بعدنا ما نعرفه. الزوم. اشرب شايك يا اخوي اشرب. ابويا اشرب شاي، اشربه شاي وانا اقدر اوقف بوجه العيبي. اي يمه فدوى اروح لك، اي يمه ظل بس وش مكان استت. تعال تعال فدوى اخذي لك كل وش. تعال لا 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 بالله عليك تعال تعال تعال. يا واي هل اقول هاي الريحة مال الطين الحري ايش كثر طيبة. صباح الخير. صب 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 ورده لساني قبال طول الحلو والاكلك وحذرك لا تقل انه لك قلبي ما هو غيرك، لك لان انت شراكة وياي بي. وردة سقيتها من دمع العيون سارت بالحسن فتوان العيون. وردة وردة بسك يا علاوي شهرتنا. انا هم راح اشتهر مثل غيث بن المتلولح، بيوم اشتهر من ورا ليلة انا راح اصير مشهور ورده. بس كل من بيك عذيب عذب البين وذب عليه طرقعتين وبزل الحيلين. لا تحكي هيك على ابوي. شا غير من ضيمي يا ورده، بس انا حاس الفرج قريب. شلون؟ من حيث راح اخطبك للمرة 90. جا ردينا نفس السالفة. لا لا يا وردة، بس راح اخذ ناس جاويد ما يردوا لهم طلب. ياهم الشيخ عجاج. صدق عليوي. وروح شنقال، انا الليل كله سهران وافكر فيك واحسب نجوم، وقلت من كله ولابد اروح البيت الشيخ عجاج واحكي له القضية بما انزلت، من ليش هو ما يرد لي طلب، هم قرابتي وهم ابن عمي. يراد لها بخت يا عليوي. صقد يا وردة. وروح تنقال كلش كلش هيك يتشنقل قلبه وقلبه، شو يصيرون عندنا شناقيل صغار يلعبون عندنا لعب البيت. عليوي. ور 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 وردة، اشوف ان شو تستحين. اخ ايش وقت يجي الشيخ عجاج من بغداد؟ يا صديق ابوي قال اجى وهالراح له من الصبح. ها هي انحلت السالفة، يعني معناتها انا اليوم العصر بديوان الشيخ عجاج وما اطلع منه الا والسالفه مقضية. صقد يا ورده، هيك بعد هاي السنين الطويلة وتصيرين غسمتي. ليوي. ورده. ليوي. ورده. يا ليوي. ورده. يا ليوي. شنو السالفة؟ اهو كانت ما تجين الا هسه، لا والغسمه. اقول لك شنو السالفة؟ يا سالفة. سالفة؟ خايب يا سالفة. هو انا اعرف وروح ابوي كل شيء ما اعرف ولا اسال. ما مش شيء. ما مش شيء؟ شاش مالك مدوهس وموش على بعضك وتفكر؟ زعم انا هم مثل اخوك واشتغل وياك، انا اظل هيك ثور الله برض الله. خايب تسكت يو اقوم اطلع الغضب والمضى بيك. السلام عليكم. هلا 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 بوردة. قالوا الشيخ جاي وينه؟ اجى بالليل. ها بالليل مو من عوايده. شعب الله ايش مع شنقله نقول له ظل الصبح تستريح استريح. يا الله قعدت. مساكم الله بالخير. مساكم الله بالخير. الله بالخير. ها ايش ماله خايف شو؟ كلش فردني ايش عندك؟ ايش ماله؟ كل شيء ما بي، مو زين وسكتت عنه؟ اخوك ونسيبك بعد سكت عنه شنو؟ نسبة القشرة، يو ادري بيه هيك وروح ابوي ما طيته فوزية. هسه اللي سمعه يقول مطي بنت المعيدي. شنو شو تقول؟ عمي ما قلت شيء. ها لبالي. اقول لك شلال. ها اخويا. طولوا. اي والله طولوا. لا هم مو كلش طولوا. لا مو كلش طولوا. بس لا والله طولوا. اي والله طولوا. انا جيت ابوي بالليل وقعدت ويا حبوبتي ما مريحتني يا شلال. اي والله انا هم ما مريحتني. بس لا ما مش شيء. لا ان شاء الله ما مش شيء. اقول لك شنو عود انت تفتهين؟ معليش خويا. والغسل. يمه ابوي كلش ما لايق لي، كل مرة من يجي من بغداد يقعد ويانا ويسولف، هالمرة ما ادري ايش بيه. جاب وقت الحلال هينا يا فتنة. يمه اظن هم مصدق. فتنة بطلي هاي السالفة ولا تدخلين روحك بيها، سمعتي ولا؟ يمه عجاج لا تزعل ولا يهمك شيء. شنو؟ كان انت عايش على المجلس، انت كل العشاير تعرف قدرك وتعرفك انت ياهو وابوك ياهو واجدادك. تهدى يمه، الله سبحانه وتعالى إلى بيها راده، زعم شقف عنا كل ما محسب له يمه. كل هذه مؤامرة على الباشا. شو هم يقدرون النور سعيد وروح ابوي هسه شهر شهرين وتشوف ايش يسوي بيهم. صحيح. وروح ابوي هسه شهر شهرين وتشوف ايش يسوي بيهم. صحيح، لكن شقل للوادم. لا تقول لهم شيء. شنو؟ اقول لهم شيء؟ جاي تريديني اسكت؟ اي اسكت، وبين مدة. مدة ومدة روح لبغداد، تنفه هناك ظلك اسبوع، وكان هم ما يعرفون السالفة شنهي. لا يما لا لا، مو عجاج بن مناحي الشنقال يكذب على ربعه وناسه. لا يا يما، السالفة بعدين تنكشف. وش اقوله؟ عوفي هاي السالفة يما، أنا أريد تقليلي شنو هي قضية بوقت الحلال. غلبتك زغل، كل لعبك زغل. خايف دوال انت ما تعرف تلعب. خايف دوال، اسمع شوف شوف بعينك. ها وهسه خايف انت ما تعرف تلعب. رقم خايف شلون يلعب، شلون يلعب صوله هنا شفينا مقدر قبر حذا، شلون اللي يلعب صوله هنا شفينا مقدر قبر حذا. يا هذه مالكم صوتكم واصل لذاك الصوب، شنو معرسين؟ لا خالة فوزية جاي يلعب شعاب. شعاب؟ اي خالة فوزية اهلي الاكبر صغور. انت رقم ما يعرف يلعب يقول القاع انقر. خيب دبسك تظلون هيك انتم، لا شغل لا عمل، ما تستحون على وجوهكم. هو وين الشغل يا خالة؟ ابوي اللي هو ابوي ها خلف الله على الشيخ عجاج كل موسم حصاد وطع طعمات. اقلش خالة فوزية ليش ما تقولين لعمك شغيل يشغلنا وياه؟ شي يشغلكم؟ مثل خال الغيوي. مثل خال الغيوي؟ لا اخويا لا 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 لا، ان كان خال الغيوي عنده علبات تتحمل كفخات الصركال، انا علباتي ما تتحمل. شنو؟ هي شلون؟ شنو رايك؟ خلفة خال الغيوي ما موقفها غير كفخات اخوك كشخيل. خيب دسكت. اقول كم؟ امكم وين؟ بحجرتها. اقول لك انت شلك بهالسالفه الغمة؟ خايف كذب. بالنهار ويا كشخيل وبالليل ويا كشخيله. خيبه فوزيه جوزي، ولك الف مرة قلت لي جوزي جوزي من حكي الجهال. تريدين الصديق؟ انا هاي السالفة ما محسبت لها، لكن حكي هلال دوهني. اقول لك خيه، زعم يصير اخوي كشخيل هو اللي موقف الخلفة. إيه. من حيث الغيوي قلبه بالهبة طليل مع نهار، هو يسمع صوت كشخيل وهو رجال التبريد. شنو؟ واخوك ما ينحمل؟ يا سادة وردة هالبيت هدى. طاطا وردة هالبيت هدى، شحلاتها بحلقك ها كبرها، البيت خالة ما تريد اطلابه. هي بكيفها يا نومية؟ لا بس بنتي ما تحمل الضيم. يا من كون عيشتها ويا اخوي كشخيل ضيم يا نومية؟ لا هو مو قصدي، بس انت تدرين، اي واخوك يدري والوادم كلها تدري، عليوي الوردة، وردة العليوي، وهل شوفي العمر كله هذا لا هو يرضى يتزوج ولا هي ترضى تتزوج. خيا من كون هو ما يريد الروحة، بس البت عيب تظل بلا زواج يا نومية. شنهي؟ شو تقول عليكم الوادم؟ اقول لك نومية جا وردة وينها؟ هلا وهلا وهلا وهلا، اشتغلن عذاري بالنسوان، شنو قصدك؟ ما قصدي شيء. عدالي ها كبره هاك الخير، روح ارد كلفك مسرد الدلال شل على عرفك. خيطي يما خيطي. اقول لك عليوي هذا شله شنو سالفته؟ شنو ما له اهل؟ اها ما له اهل شلون؟ شهوة شنو افطر طالع من بطن القاع ما له اهل، هم عنده ام وعنده ابو، لكن عمة عيني ماتوا من زمان. بس انا من اشوف الجهال يطقوه بالحجار قلبي ينفطر عليه. شا ما تقولي لي اخوتك 24 ساعة كاظين للدرب، ها وخاصة هذا هليل افندي يا شلش لو تسمع حسي لو كتلنك، حتى شلش لعبة روحه من حس اخوك هذا هليل. هانا لهم بس خلى رد للبيت. هانا لهم. اقول لك يمه انت اليوم شنهي ما تطلع للزرع؟ ها لا انا كلش تعبان. تعبان يا يمه، مريض بعد امك، سودة بوجهي يمه، ايش مالك بدور عليك؟ يمه شنو القضية فززتيني؟ يمه غير اخاف عليك، ايش عندي غيرك بعد امك؟ تخاف علي هي ام عليوي، جا ما تخافين على وردة عمة عيني مشلوع قلبها من الكنيس. والطبخ والعجين، وفوق هذا كله لو ردنا انا وياها نقعد نتسامر ونحشب مواضيعنا تجين وتقعدين بنصنا. تروحي شوف الجدر احترق، المرقة استوت، بعتها وبدربك عود روحي للتكان جيبي لنا عنبر ومعجون او دهن حر. ات يا عليوي، ات بعد ما تريدني ومليت مني. اكو واحد يمل من امه يا يمه غير ابنك وامون عليك. هسه انا اسمحولي اروحا. مو قلت انا تعبان؟ انا من اشوفك يروح التعب وانا يظل التعب. سمعتي يا وردة؟ يا جماعة انا اتكشمر وياك وروح شنقعد. يا عمي صدق كذب، انت الكل بالكل، احنا ايش عندنا غيرك؟ هسه انا يا جماعة اسمحوا لي اروحا. مودع باسم الله. اولي يا خوش اروحا. يا شاموش قلنا خوش، شنو سالفتك؟ شا خوش خلونا اروحا. شا شنو السالفة؟ سعيدون. بلي عليك. سعيدون يقولون انت تعرف تغرى وتكتب. شنو هي؟ لا لا صيح ولك، لا تشهرني، لا صيح لا صيح، تعال تعال. يقولون انت تعرف تغرى وتكتب. شنو هي؟ صايرين يتلمون اللي يقرون ويكتبون وروح ابوي انا كل شيء ما اعرف. ولك لا تشهرنا صدق كذب. انا تعال يمي، أنا محتاجك بشغلة كلش حساسة. شنو؟ أنا ما أعرف أقرأ وأكتب، زي أعرف أقرأ وأكتب من اليمنى لليسرى ومن اليسرى لليمنى، كل شيء وكل شيء، بس شنو على أيام عيوني قامت السورب يا أخويا. أنا أقرأ لك كلمة كلمتين وراسي قام يوجعني والدنيا في التربية. اي والله. فشنو أنا يا سعيدون أريدك تقرأ لي هذا الكتاب. يعني ما أدري هو جانا من المديرية منك، ما أدري شلون كاتبينه، بالعربي بالإنجليزي بالألماني. إيه عليك انت امر انت اقرا لك كل شيء، قصه، جريده، حتى مذكراتك هم اقرا لك اياها. شنو لك مذكراتي؟ طلعت قاعد انا وقت مذكراتي السلك بعده محتاجني. هاك هذا الكتاب يلا شوف. شوف والله. اي شنو هي؟ ابوي هاولك هاولك كل شي ولا تقول حالونا على التقاعد وروح ابوي ابيس بيك. يا ساري الليل عقلي في ودادك شرك ريض رعاك الا ذم غايب ريض رعاك الله يا قلبي تريض ريض رعاك الذي حبك بالمفاصل شرك احلف براس النبي انا احلم يا ابا يا ابا يا ابويا خايب مش شليت حالي انت عاشق وانا عاشق دمش يا ابا يا ابا ايش كثر تاكل لا تمل ولا تشبع. عليوي يا هو عليوي عليوي يا هو عليوي خايب حتى صاحبي عليوي خايب عليوي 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 شلونك عليوي؟ اقول لك هو ما يكتلونك. لا لا عليوي لا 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 بروح ابوك. لا عليوي لا لا ما حد يطقني ما حد يطقني. خوش. اقول لك عليوي قول. انا جايب لك هاي. شنو هاي خايب؟ هاي هدية كان بعدني ما معري. يا عليوي وروح ابوك احلها احلها. تعرف ليش؟ انا ناوي اروح الشيخ عجاج ويحل القضية مالت العرس مالتي لأنه هو ابن عمي ويريد خاطري. يعمل عليوي يعمل هاي من العيبي. العيبي؟ العيبي منين هذا؟ من عربنا منين؟ عليوي ها يعمل العيبي بالبستان. بالبستان؟ أظن شلش أمرافج هذا الجن البستان. خايب شلش؟ طركعت اللي خايب شلش؟ ولك شنو؟ نوب عافني وراح. هسه هاي شنو يا ربي؟ شنش؟ فرقعت لفتك اي والله. هسه شلون والله اخاف افتحها ويطلع بيها جني. شلون؟ اقول لك هاي افتحها لا افتحها خوف، بس خاف افتحها ويطلع بيها جني، وانت تعرف سوالف الجني. بس اذا فتحتها وطلع بيها جني او روح شنقال اطقك بعمود احولك صخر. خلنا نفتحها ونشوف شنو هاي. فلوس. اقول شنو اليوم المحافظ ما هاوي جاي للديوان؟ اظنه تعبان. وانت ايش عندك؟ ظل تعلل ويانا شوي. لا ما عندي شيء. اقول ابو ورده شنو الايام شو كأنك ناسيني؟ انا ما ناسيك، بس احنا كنا نشدهنا بسالفة الحلال. وهسه الله كريم، الله كريم. الله سبحانه وتعالى اكرم منك ومني، بس الغبض من بني ادم شنهي؟ كشخيل ما ظل شيء، ما ظل شيء. هم قال لي ما ظل شيء، هو ظل شيء بعمري. انت ما تحكي يا الغيوي. ابين والله ابتليت على عمري، ان حكيت لصمتني على حلقي وان سكتت تلومني. لا بهاي تحكي، من حيث انا ما حد يعيني على ابو ورده غيرك. انت خالها ولك كلمة. انت عذيب ليش ما تعطي المرة وتفضها؟ شنهي؟ شنو ولك شفيان الشار؟ لا مش قصدي. تسكت اسكت، نوب يلومني من سكته. ابو هلال. ابوي انا محفوظ رايدك. محفوظ يريدني؟ ايه هو يقول خليه يجيني للبيت. شلال المحفوظ ما نشد علي؟ لا وانا اسكت. يلا يا ابو هلال يقول لا يتعطل علي. يلا ابويا مشنا، لا ما تعطل عليه. مرصدكم. اقول لك عود هاي شنو معناتها؟ شنو؟ المحفوظ يودع على عذيب وما ودع عليك. عنده شغيله وياه، والمحفوظ هو دوم يستشيره ويريد خاطره من زمان. اي صحيح، بس هاي النوبة ما ودع عليك، بس هو وما مسويها قبل. الغيو صم حلقك واسكت. صمينا. بالعافية. الله يعافيك. احسنت. هي عبي عونك محفوظ. شنهي ما شنهي؟ احنا بخير بخير، وما طول انت موجود وعلى راسنا، كل شيء ما نحتاج، بخير وروح ابوك. اقول عذيب شو تعرف عن الحرامي الحاف حلالي؟ انا ما اعرفه، بس شنهي يقولون اسمه جبارة. هو السلف ايش كبره وما تعرفه؟ لا نعرف ابوه الله يرحمه، زلمة كواك وما له غرض بالوادم. نكون ابوه زلمة كواك، جا ابنه هذا عليه من طالع. الساس دساس يا محفوظ. إيه؟ مرات تشقف يطلع الزلمة لا هو على ابوه لا هو على اجداده. خوش خوش، لكن انا مستغرب مش عجب كل هذه السالفة وانت لا تدخلت لا شرت لا قلت. زعم انا مأمن بيك وقايل لك من كون يصير شيء لا تخلي عيد الوحدة. محفوظ هي السالفة قفضت بليلة ويوم وكلوا الزلمة وردوا الحلال. شالي كطلع حرامي يعوفه يا ابو هلال. محفوظ كلكم رحومية وقلوبكم رهيفة ما شاء الله، وروح ابوك سوى عيد تسوي انت. حبيب محفوظ السالفة ما هي خالية، لسانك يقول شيء وعيونك تقول شيء اخر. احكي لي. هد روحك بعد خالك لا تفضحنا. كان فضحنا، ايش منتظرين؟ ابوي يودع العذيب بالبيت ويقعد وياه لوحدهم، شنو معناتها؟ التمنين خايف وعذيب كل شي ما يعرف. شا هي يراد لها عرفه؟ امي اللي هي امي. ما مصدقه بالسالفة، وابوي واعرفه يا كشخيل ما يجوز من السالفة اللي بباله الا يعرفها كلها. على كيفك، تخلي يجي عذيب ونسمع منه السالفة. تهدى تهدى. ها احنا ايش قلنا؟ هسه انا والله شو وهدني ويا هذا شلش والدور علي جني. جني ويط فلوس والله نعمه. بس اخاف ان هذا الجني دي يطلع بالفانوس السحري، بس انا ما سامع فيه اسم العيب. اوه هسه شلون بالله يا رب. اي يا ولد هو عليوان سمعوا ها ولا خير. هو اخويا اخذت ما يدوم شيعي. هو عليوان. ها ولكم خير ان شاء الله. هو عليوان. شنو قتلنا اخويا قتلنا. شنو ما تقولون لي؟ وين تعال هيك خنقتنا منا النخلة ومنا عدته. ولكم شنو القضية بس لا مسوي لكم مقصور. لا وروح ابوك كل شيء ما مسوي، وسالم شو يعرف؟ اي وروح ابوي ما مسوي شيء. ما مسوين شيء ولك انت من يوم الرافشت حميد وانت تمولست. انا؟ لا انا عيب عليكم، بطلوا من هاي سوالفكم. تر تر لا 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 ولك روح روح. عيب عليك انت زلمة كبير حميد، مع الاسف عليك، ايش تسوي لي؟ وانت همش مالك انت ضروسك تبين بالليل، عيب. زلمة كبار رجعوا افلحوا زرعوا. لا والغسمه. هقول لك يا عمه. ها يا عمه. اشو دجاجاتك قليلات. جا غير عليه ويقول الدجاجة ما تبيض تنذبح، والقضاهن كلهن. ايش مال هذا ينبح؟ كان مالي قال احد مكروه يتعارك ويا روحه. يا وهذا والقام والقام الحقوني والقام الحقوني والقام الحقوني خلصوني منه ويا من حدي. يا عمه الحقي الزلمة راح يموت بيده. انا امك يا عليوي. يا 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 هو يا مقوع مقوع ما يلعب الزلمة. والقام القام احترق محلكم احترق شتات رايتكم. بسك يا مقوع. ويا من حدي. امك يا مقوع. كانوا مرعده للزلمه. بويا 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 اقول لكم انا بيت علي ابن بلايع شنقال احترق وجهكم. بويا ولاني بويا يا بويا خشمي بويا داني يا بويا رجلي وكم ما ظل بيا شي صاحي وين الرحم سووني جا. هسه يمه هسه ملجج روحك بهالعجين وما يصيبك شيء. يا من عجناكم ومشياكم بنار جهنم. ليش يمه؟ وكم ما تخافون من الله، خايفين عاطيكم بالباب ذي ممعط سنونه زجاجين قصاب، ما تخافون من الله. عمه هاي ما يصير له كل شارة ولا ينفع بها لا ابره ولا خيط. يا خايب استر روحك فلك طرك. ولشان شوفا خايبات تطالبت او تكامشت او تكافشت او تفاشخت مثل السدمية اليوم ابدا ما شفت. ما تقول جابك علينا يمه. حظي وانا عارفه كل زين مصخم ومغسول. هي المديرية من دون الكل ما لقت غير شلتاغ توديه البيت علي ويبلغ. شو تبلغ يا ستار؟ خايبات انا جايب واجب رسمي او لابس غيافه، ما تقلل من ارد للسلك بلي غيافه. شو اقول للمدير؟ رحت ابلغ جلد الدباغ. شو تبلغ يا ستار؟ شلب كم هذا؟ يو انا يو هو يو هو يو انا. اخ ملعون الوالدين سنونه تقول شلابتين. شوفوا لك بس خلنا نطلع منها بخير وسلام. اذا ما اجيب لك مسلحة وشتفك اشتاف انا مش التاغد غيفل. لا تغلط ولك. ها اخوي علوي خو ما مبينين. ضمشك، انا احكي وياك مش وياك، ويا هذا. ضم سنونك سنونك هلالا، لا تلم علينا كل المسلحات. عشان ما تقل روحك بس يلا شومر بديك. منكون ما مسوي لكم مقصورة، عليش خايفين؟ حقك مو ما تعرف عريف شلتاغ من كظني انا وتولاني لبعت وشلاليغ وخلاني اعترف على روحي اشتركت بالمظاهرات. ايه مال وثبة كانون. هاي صارت من 48 ببغداد. عم هاي صار لها اكثر من 7 سنين. انا صرت جاسوس للالمان. انتم والله تلقى سوداي، بسكم عود من يجي انا اتفاهم وياه. حضر روحك يا عليوي. شلون؟ ويا كان عليوي وروح شن قال اذا اجى غير العب بشذر مدر. شوف الولتن او روح جدتي نوفل اليوم اقلبها بكم قلب. اقول لك شو اتخذتنا حاصل فاصل، ما تقول لي شو تريد؟ عليوي شلونه؟ تعال بينا بالمديريه. يما عليوي ومن كل ولاب وناخذ بيده سلمنا للمدير من حيث سالفته كلش مقطره. ساده بوجهي يا عليوي يما، رحت من ايديا شلون بيا؟ اقول لك شو انت سويت علينا ظلمه؟ عليوي شو مسوي؟ مو قاعد قلوبنا. دقت عليوي ما تسولف. شو مسوي؟ شو مسوي؟ هذا شلبهج هو شلون؟ يما شلتار فدوى اغديلك عليوي عدل. لا موش عدل. يا ضاع حساب فهري يا عليوي يما، من هالشان مثل بعقله وفهمه، ذبحوه بخنجر مسموم بابو ظلمه، لا ديرة في خاله ولا ديرة عمه، شي نايم عيوني من دون. ايش وين ايش وين شلون اللوحة شلون شلون اللوحة شلون شلون يما ولك يما بس من طرقها اللي فتشن مع السايات مصخمات منطبات ما تقول اللي علي ما تبشن يا من طرقها اللي فتشن والفتشن داخ والشن ما من شيء ما من شيء. شلون ما من شيء يا ابو العلوم؟ يا ما تتغافل. وشن عمي ما حد مات ما حد مات، انت المسجوزا مني، انا جاي افضج غيرتي واولي. ما حد مات؟ كان مش تقول عليوي مش عدل؟ مش عدل موش عدل، لو انه يمشي عدل ما ودوا علي بالمديريه لكن اعوج مثل كلب المغسول. لا يا مغسول وقعت قلوبنا من الله لا ينطيك. يما شلتاغ بروح ابوك اتغافل، بروح ابوك تغافل. ام نشميه بروح ابوك تغافل ابن نشميه او جدته راس غيه. خايب رحمه الله على روحهم كلهم، بس خلنا حاجيك عليوي صدق ما بي شيء. كم يا طرقعت السوداء عم وروح جدتي نوفا ما بي شيء ما بي شيء، وانا اللي ادور عليه، بس المدير يقول من كل ولابد يروح له للمديريه. وردة سقيتها من دمع العيون هل خوش صارت بالحسن فتنة للعيون. وردة وردة يما منندار على حسك فدوة يما. وردة ومن زمان لها داري صار فراقها ليل نهاري. حتى صويحبه ما خلصان منه. طيب عليه وش مالك سوداني شنو؟ احج ولك لا تخاف، جايب شي سامع شي. انا غلام ابوي شلتاغ شلتاغ ياهو هذا وشلون عضك؟ اسمع هم كذب وهم يكذب، خايب كذب كذب ايش مالك كذب؟ انت شوف الشلتاغ هذا شلون يمد ايده على كلبي. بويا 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 يا يابا يا ابويا يا ابويا دلني وينه؟ هلا يما عليوي ظل بالنا عليك. وين ولا الشرد خو مو شرد؟ لا يما ما شرد، هنا هنا ببيتي ابويا. قومي هلهلي يا يما قومي، شلتاغ اللزم واليوم يومي، ثلاث عضات والرابعة بزردومي. اها لما هو مصوب ليش بدار عليوي طيح لما هو مصوب، او ليش بدهر عليوي طيح لما هو مصوب، او ليش بدهر عليوي طيح. هلا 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 الفلك طرني اغوى بعد اغوى. يا هل ورطك وجابك لنا عليوي ما حمل دماغمتنا، حالف عالجرة يسويها حنا. والجد حلوة يا سمنت مسلح راسي عليوي وينطح في سمنت مسلح. او راس عليه وينطح باسم تمثاله. وين ولا قلنا لي وين ولا؟ عليوي ترى الزلمة ما مسوي شيء. ها شبقوا يكذب. يما عليوي ايش مالك تسودني؟ اي تسودنت يا صوينية تسودنت. اليوم يعض كلبي باكر يعضني. يا يابا يا ابويا اليوم اسوي فشك حاله، اروح اجيب تبقى تبول واجيب. يا يما عليوي. خال الله يقويك. انا يا بعد شلاوي. ها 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 خل تفرح بمنها اليوم صينية شو نفس الخبا صارت علي، وكان حظي الاسود هذبني بهبية. وها ها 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 جيب اللي يطلع حسه وهو بغير هدومه، وجيب اللي يطلع حسه وهو بغير هدومه. يا يابا اليوم اسوي دمها للركاب اليوم. اطلع ولك اذا انت زلمة وابن ابوك راويني وشك. يا خالة موش عليك قعدي رحمة الله على والديك لا تتدخلين. اطلع ولك من كونك سبع وابن ابوك اجابك البيت الاسد. اطلع ولك. اهو هم قامت هاي. خالة رحمة الله على والديك قعدي، انت اسمك شلتاغ؟ تقعدي يا خالة تقعدي. تا غير هو شلتاغ. شن هي؟ هل ملفلف بالعباء. اها هاي المرة العجوز اسمها شلتاغ. كان لبالي شلتاغ زلمة. ولك زلمة ونص. هذا ياهو هذا؟ شلتاغ. شلتاغ ولك وين تريد اعطيك اياها؟ ولك شنو هي؟ الشيلة بالقصة بالمصارين بالشلوة بالشلب. يما عليوي عليوي هذا شلتاغ. شاباين باغ ادري بيه شلتاغ، بس اريد اعرف ليش لابس عبات امه وسليمة تطمه؟ لا يما عباتي. شنو هي؟ لابس عباتك؟ لابس عبات امي وسليمة تطمني. عليوي تزودني يا عمه. يما عليوي يما عليوي فدوة ديرك لا تطقه لا يموت بيدك عليوي من الدليل. موتتهم. يا عليوي ترى الزلمة شرطي. حتى لو شر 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 شنو هي؟ اي يما شلتاغ شرطي. ولك عريف شلتاغ. هو هذا شارد منه حميد وصاحبه. عريف شلتاغ ومن غير غيافه شنه رياضي؟ خايب انا لو ضل على كلبك بقوع هسه انا طرزان. شلتاغ يقول من كل ولابود تروح للمديريه. يا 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 ياهو عته. انا عته. ايش لبالك ولك؟ هي سايبه فالتو ما مش غانون خايب تسوي المكسورة وتغلس. اخويا عرف شلتاغ انا زلمة بسيط وعايش انا وحلالي وامي صوينيه وهاي قاعي وانا ورده حتى لا تزعل، بس انا رحمه الله على والديك ما تقول لي شنو السالفة. كونك ما تعرف السالفة شنو هي عليوي. لا وداعت هالجهامه هاي كل شيء ما اعرف. كلكم هيك تقولون بالاول، واحد كم مسوي له طرقعه ها كبرها. خايب تقعد اقعد اقعد. كان مش من ايام قضينا لنا حرام ساطيله على بيت من بيوت السلف. اي وروح ابوك ذاك الزين او من قضيناه ما اعترف. والله عاد قال لنا اندار راسه وتيهت. شوف حايف نص غراض البيت ويقول تيهت. نزل ايدك والحق. يما شلتاغ انت تعرف شنو سالفة عليوي؟ انا اعرف كل شيء وما اقول شنو هي لعبة شعاب. يلا ولك عليوي مش قدامي يلا. شفتي يا ورده كله من ورا ابوك وكشخيل شاشيق من العشق غير المصايب. خلف الله عليك ورايتك بيض عليوي كان اسم حصله منك غير بس الصياح. بس شي يما بس كان هيك قالوا يا عليوي. كله من اخوك. اسمع اخوي ابو اسماعيل، ها كشخيل يريد ورده. وعذيب مرافج كشخيل، يعني عذيب ابو فليس، او كشخيل مرافج عذيب. ورده تصير بنت عذيب، عذيب يصير خالي، كشخيل يريد عذيب، عذيب ما يريد كشخيل، كشخيل يكرهني، انا اكره كشخيل. بس ولك بس، شنو عذيب شنو كشخيل؟ شوفوا لك عليوي او روحوا جدتي نوفا على الطقس ترى اخليك تصيح وتستريح. يلا من جدة محضر لك متاع عظن الليلة بيها مبي. مبيت يما مبيت. يما هاي الصرة خليها يمك يما. وهاي بندقية ابوي يلا خلوها يما. يا يما حضر هني طهم وهيان ما غدا وظن الروحة ما بيها ردا. يما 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 وحضري لي محامي لو طالت المدة. وعلياني يا ليل يا علي علي راح وعلاني. بس ولد بس نعلت الله على ابو زين كم. ابو اسماعيل شرطه اول ضمت، والله ما مسوي شيء. ابو اسماعيل مروتك ما تقلش بيك دولة بتني. خويا ضمت. خويا شنو؟ احترم نفسك ولك. سيدي هو العريف مش طلعني براءه، ليش جبتوني مرتي الاخرى؟ عمي انا عبد المامور، العريف قال جيب المضمد، هل جبتك؟ هو قال لك المضمد يساعدون. شنو الفرق؟ نعم بلشن غير مضمد. عمي مضمد واحد موجود بالدسيم وهو انت واغم. ها انا اغم؟ مو انا اللي اقول، السلف كله يقول انت لغم، افتهمت يو لا؟ بسيطة سهلة، خل اطلع بخير وسلامة الا اسد دكاني واخليهم يودون مريضهم لبغداد. قام يغمض علي. شرطة والضمد بلشي تحكي ويا العريف خليه يشوفني، بلشي يحن علي ويطلعني. العريف طالع واجب. ها شلون ابات الليلة هنا؟ هسه يلا اللي سمعك يقول رايح القصره، هسه قرش المكان هنا انفه من تكانك ورحت التنتريوك مالت التكتل وحكر. ميل شوية ميل ميل. ميل لغاد ميل. ما تقول لي شنو التوغيف هو، بس قل لي التوغيف شنو؟ التوغيف نوم وجقاير، واظن انا سالفتك تطول، تنطرح لك ساعة، ارتاح، يلا. العب العب يا هدية. يما شجاكم؟ يما لغاد لغاد. هاي يما هاي الهولة هاي الهولة، هذا مش ما يعرف يدير، ما يعرف ما يعرف. ابوي غلبت غلبتك ولك. زغل زغل روح ابوي لعبك كله زغل. طيب غلبت ولك، اسمع ولك، اجر اجر ويا الهولة، اجر اجر ويا الهولة، اجر. يما غلبت يما. يما غلب. طيب اجر اجر ويا الهولة. هاي من وينكم؟ ابويا يا ولكم وين ابويا؟ ولك خير خير يا ستار خير. عليوي ايش مالك؟ طرقعه ونفت عليه. او روح ابوي، لا ابوي بعد عدل، او روح جدي اللي مديد على عليوي اقصها قص. وانا اقص رجله. قولي يا تعرض له. الشرطة. انا اخوك. والغسل لهالزلم. ايش معناته المحفوظ ودع عليك؟ انت اللي ما تعرف بالشغله وما ودع علي انا. يا جماعة والله مللني مللني، مو شقل لك ما اعرف. زين وش قال لك بعد؟ ما قال شيء ما قال شيء، بس انا اشوف المحفوظ ما داخل بعقله سالفة جبارة وشلون عيد عفة عنه وجلا من السلف. يا كشخيل اشوفك صفنت. اها لا انا شو اللي غرض؟ انا عبد المامور، كان المحفوظ وكان ابن المحفوظ يامرني، انا علي انفذ. شو تقول الغيوي؟ ايه ايه هو خوش زلمة يا هو هذا بتحجون عليه؟ خايف من قلت لك التفاهي تلومني. اسمع يا اخويا بدر، انا شني زعم انا اخوك الكبير وانت اخوي الصغير، ها؟ والصغير لازم يحترم حكي اخوه الكبير، ها؟ ولعن انا اخوك الكبير اقول لك دش على ابوي وقل له بسالفة عليوي. شو اقول دشيت عليه ولا نزام خبشي؟ شاورك وين زم خبوشك؟ انا ظنك انا ما يلوحني من الزم خشاي؟ شلون؟ ها سألتني، هو يوزمخ عليك ايش ندالك؟ انا راح اسكت؟ انا ما اسكت، راح تدخل من حيث انا اخوك الكبير. وانت تدري كل الزين، ابوك ما عنده كبير بس الله والشيخ عجاج. ايش راح يسوي؟ راح يتولاني يو بالعقاب يو بالشوميه، والنتيجة انت تطلع بزمخه وانا اطلع بعقال. النتيجة النهائية، النتيجة النهائية تطلع انت المستفيد. صدق. خوش، هسه دش علي، دش علي وروح قل له، روح قل له، قل له كل زين، قل له السالفة كل زين، بس اقول لك مو تقول له شرطي واحد، لا، فخنها السالفة ولا كبرها، قل له قل له قل له ثلاث مسلحات طوقا بيت عمتي صينية وشالوا عليوي. روح دكلها. ضحكوا، كان شو محصل غير المهانه؟ وروح ابوك الغيوي، تريد الصدق انت فاهم. ها حتى لا تقول هذا نسيبك الاخر هم يقول هيك. كان نكون فاهي، عليش ناسبتوني؟ شو اول عمي شنو السالفة؟ بويا ها بويا، ثلاث علويات طوق البيت عمتي مسلحة وشالوا صينية. شنو لك؟ زين الصينية طوق بيت عمتي عليوي وشالوا سلوحي. ولك احكي عدل، شنو هالسالفه؟ خايف انا، خايف. ولا خايف من غسل وشفل كون تشفنك، ايش مالك ما تستحي؟ يا ابويا لا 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 ابو ورده على كيفك ابويا، ابو ورده لا لا خليك، لا لا ابو ورده لا.